السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أتقى الأتقياء، السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أتقى الأتقياء، سلام عليك زين الأنبياء، سلام عليك أفضل الأنبياء، سلام عليك زين الأنبياء، سلام عليك السلام عليك أشرف الأسبياء، السلام عليك أزكى الأزقياء، السلام عليك أشرف الأسبياء، السلام عليك أزكى الأزقياء، السلام عليك من رب السماء، السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أفضل الأنبياء، السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أفضل الأنبياء. السلام عليك يا رسول الله بلا ضاع، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك داعم بلا ضياع، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك يا طبيبي، السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أفضل الأتقياء، السلام عليك زين الأنبياء، السلام
لك سوف فهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك سوف فهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله الحبيب المصطفى ورفتي ونوفى وذكره في صفات إذا تمادى بالعلل وذكره فيه صفات إذا تمادى بالعلل إن الحبيب المصطفى نشرا على كل العيدا النبي قال لنا نصرا على كل العيدا يصرنا أن يقتدى الحبيب المصطفى ورحمتي ونوفى وذكره فيه الصفات إذا تمادى بالعلل الله
عند اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله